Alright، طبعا وصلنا ال market، حنشتري موز، اشترينا. وطبعا ما ادري، طبعا انا ما دا اكل فواكه هوايه وما ادري، احس مناعتي مو زينه، ف دا اشوف، فما ادري يا هي اشتري. اكو هنا رقي، هنا هاي mix، ما ادري، يمكن اخذ هذول ال mix او strawberry، strawberry الوحدة لا، ما ادري. نو، هاخذ هاي هذا بطيخ، اريد بطيخ ورقي. وين البطيخ ورقي؟ اريد هذا، شنو هذا؟ والله ما ادري. لا، هذا شو اسمه، mix berries، ما اريد mix berry. هاخذ يمكن هاي، بس هاي بيها pineapple، انا ما احب ال pineapple. دقيقة، انا ليش ما اجيب وياي شيء؟